عليكم. إذا غادي نديرو دابا ليكزارسيس 7 من لو كور ديال لوغ دو طون اغ طروغوماتيك تكنولوجيك اي سيونتيفيك اوبسيون فرونسي. إذا لونسي ديال ليكزارسيس تيقول برومييرمون قال لي كومباري جوج جذر 7 اي 3 جذر 3. إذا باش نكومباريو هاد الجوج غادي نحسبو هاد الشي هذا. إذا غنكتبو هنا اكزارسيس 7 برومييرمون اون غادي نحسبو جوج جذر 7 أس 2 ناقص 3 جذر 3 أس 2. أوكي، دونك هادشي شنو غادي يعطينا؟ أولا تحسب 3 جذر 3 أس 2 ناقص جوج جذر 7 أس 2 ونشوفو لو سيني ديالها. أوكي، دونك هادي شنو غتعطينا؟ هي جوج أس 2 جذر 7 أس 2 ناقص 3 أس 2 جذر 3 الكل أس 2. إذا هادشي شنو غيعطينا؟ جوج أس 2 هي 4 فوا جذر 7 الكل أس 2 هي 7 ناقص 9 فوا جذر 3 الكل أس 2 مربع يزيد الجذر. إذا غتبقى ليك هنا 3. دونك هادي 4 في 7 هي 28 ناقص 3 في 9 هي 27 غتساوي 1. دونك اشنو لقينا؟ دونك لقينا بلي جوج جذر 7 أس 2 ناقص 3 جذر 3 أس 2 كبر قطعة من الصفر ياك. هادشي إيكيفو نديو ناقص 3 جذر 3 أس 2 للطرف الآخر غتولي 3 جذر 3 كل أس 2. إذا غتعطينا هنا جوج جذر 7 الكل أس 2 أكبر قطعا من 3 جذر 3 الكل أس 2. هادشي إيكيفو هنا نقدرو نرفعو الجذر بجوجهم. جوج جذر 7 أس 2 كبر قطعا من جذر 3 جذر 3 أس 2. أوكي، هادشي إيكيفو علاش تاني رفعنا الجذر لهادو؟ علاش؟ لأن هذا موجب قطعا وهذا موجب قطعا، دونك ما عنديش مشكل نقدر ندير ليهم الجذر بجوجهم. هادشي إيكيفو هادي هي القيمة المطلقة ديال جوج جذر 7 أكبر قطعا من القيمة المطلقة ديال 3 جذر 3. هادشي إيكيفو هادي غتعطينا جوج جذر 7 والأخرى 3 جذر 3. علاش؟ غتكون ليه كار جوج جذر 7 ستريكتومون بوزيتيف اي 3 جذر 3 ستريكتومون بوزيتيف ابسوليمون. دونك حنايا خرجنا السؤال لقينا بلي جوج جذر 7 كبر قطعا من 3 جذر 3. السؤال الثاني قال لك ديفلوبي 3 جذر 3 ناقص جوج جذر 7 لكل أس 2. إذا قلنا 3 جذر 3 ناقص جوج جذر 7 الكل أس 2. هادشي شحال كيساوي لينا؟ هادي سي اون دونتي روماركابل دو دوزيام دوغري. اوكي، دونك هادي شنو غادي تعطينا؟ هادي ا ناقص بي أس 2 هي ا أس 2 زائد بي أس 2 ناقص 2 ا بي. إذا نطبقو هنا عطينا هنا 3 جذر 3 أس 2 زائد جوج جذر 7 أس 2 ناقص جوج فوا 3 جذر 3 فوا جوج جذر 7. اوكي، دونك هادي 3 جذر 3 أس 2 هي 27 جوج جذر 7 هي 28 دونك بليس 28 ناقص جوج في 3 هي 6 في جوج هي 12 فوا جذر 3 في 7 جمعنا جذر 3 مع جذر 7 سميتو في جذر 1. دونك 27 بليس 28 هي شحال؟ هي 55 موان 12 جذر 21. دونك احنا خرجنا ا. دونك كرونط ا كتساوي 55 ناقص 12 جذر 21. اكسيلون مزيان. دونك السؤال الثالث ندوز دابا السؤال الثالث قال لك on pose a est égal à racine 55 moins 12 جذر 21. قال لك simplifie a. دونك on a a est égal à جذر 55 moins 12
جذر 21. اوكي. 55 ناقص 12 جذر 21 خرجناها في السؤال اللي قبل، هي 3 جذر 3 ناقص 2 جذر 7 الكل أس 2. دونك نعوضوها هنايا. دونك هنا تعطينا جذر 3 جذر 3 ناقص 2 جذر 7 الكل أس 2. مزيان. دونك هذه شنو هي؟ هذه هي القيمة المطلقة ديال 3 جذر 3 ناقص 2 جذر 7. اي بويسكو لقينا في السؤال الاول بلي 2 جذر 7 كبر قطعة من 3 جذر 3. دونك 2 جذر 7 أكبر قطعة من 3 جذر 3. دونك نديو هاد 3 جذر 3 على الطرف. دونك هاد عطينا 2 جذر 7 ناقص 3 جذر 3 سوبيريور ستريكتومون ا 0. اوكي. الوغ هنا ضربناه في موان 1 في لي دو كوتي غتولي لنا موان 2 راسين دو 7 بلس 3 راسين دو 3 انفيريور ايكال 0 حيت ضربناه في موان 1. دونك راه لوردر غادي يتغير. اوكي صافي. الوغ اشحال هادي تعطينا كما قلنا في القيمه المطلقه الا كان اكس غنقطعها من الصفر فان القيمه المطلقه دو اكس غتساوي ناقص اكس. وهنا شحال غتساوي لنا القيمه المطلقه؟ غتساوي لنا هي شحال؟ هي ناقص 3 جذر 3 ناقص 2 جذر 7 اللي هي 2 جذر 7 ناقص 3 جذر 3. وحنا خرجنا هذه هي اوكي صافي. دونك دابا حنايا ندوزو للسؤال الرابع. قال لك ساشون كو جذر 3 محصورة بين 1.7 و 1.8 اي جذر 7 محصورة بين 2.6 و 2.7 دوني اون ابروكسيماسيون يعني تقريب ابروكسيماسيون يعني تقريب دو ا دومبليتود يعني ذات السعة 0.5 باغ اكس بتفريط اي باغ ديفو بافراط. مزيان. دونك هنايا شنو غادي نديرو؟ غادي نقولو ليه السؤال الرابع. دونك غادي نحدو اون ابروكسيماسيون دو ا باغ اكس اي باغ ديفو. دونك هنايا اون racine de 3 compris entre 1,7 et 1,8. donc هنا الى ضربنا في ناقص 3 راسين دو 3 شنو غتولي عندنا هنايا محصور ما بين شحال؟ هنا 1.7. دونك هنا غتولي هنايا ناقص 3 فوا 1.8 هنايا وناقص 3 فوا 1.7 هنايا. مزيان. ناقص 3 فوا 1.8 اللي هي ناقص 5.4 في هاد الطرف. وهنايا ناقص 3 في 1 على 7 هي ناقص 5.1 غتكون في هاد الطرف هذا. اي اشنو عندنا؟ عندنا لا راسين دو 7 محصورة ما بين 2.6 و 2.7. دونك 2 فوا راسين دو 7 اشنو غادي تعطينا؟ هنا بعدا غادي تعطينا 5.2 وهنايا غادي تعطينا 5.4. اوكي. الوغ هادو الا جمعناهم غتعطينا 2 جذر 7 ناقص 3 جذر 3 محصورة ما بين ناقص 5.4 زائد 5.2 هي ناقص 0.2 وناقص 5.1 زائد 5.4 هي 0.3. دونك هنايا ناقص 0.2 حسب لا بروبريتي ديال لابروكسيماسيون est une approximation. هذه لا هي اوكي هذه هي دونك est une approximation de a par هنا ناقص 0.2 لا باغ ديفو ماشي باغ اكس. اوكي. d'amplitude
0.3 ناقص 0.2 اللي كتساوي 0.5 لأن لومبليتود هي هادي ناقص هادي. أوكي مزيان. و 0.3 est une approximation de A par excès d'amplitude زيرو فيرغول تروا موان زيرو فيرغول هنا عندنا واحد لي موان 0.2 غادي تعطينا 0.3 بلس 0.2 هي 0.5 صافي هادشي اللي عندنا. دونك حنايا خرجنا لابروكسيماسيون بار اكسي بار ديفو دومبليتود 0.5 هي ناقص 0.2 و 0.3 هي لابروكسيماسيون دو ا بار اكسي دومبليتود 0.5. دونك حنايا خرجنا التمرين والله يوفق.